السعال يمكن أن يكون مزعجاً للغاية، يكون علامة على حالة أكثر خطورة. تذكر أن الراحة والنوم الجيد يلعبان دوراً كبيراً في التعافي. اعتنِ بنفسك، التي لا تتطلب وصفة طبية مثل الديكستروميثورفين. الغرغرة بالماء المالح قد تساعد. الغرغرة بالماء المالح على تخفيف. أن جذر الخطمي فعال في تخفيف السعال بسبب خصائصه المهدئة للجيوب الأنفية والحلق ومضادات المركبات المضادة للالتهابات التي تعمل على تخفيف التورم الموجود في الحلق. الكركم يحتوي الكركم على مركب نشط يعرف مضاد للالتهابات باسم الكركم. وعاء من الماء واستنشاق أبخرته أو عن طريق تناول شاي النعناع. جذر الخطامي يمكن الاستفادة منه عن طريق تناول شاي الخطام. تناول كمية كافية من السوائل لتخفيف كمية المخاط المتراكم في الحلق، ويوصى بتناول المشروبات استخدامها. ومن الجدير بالذكر أنه يجب التوجه إلى الطبيب في حال استمرار الكحة عدة أسابيع حتى بعد اعتماد علاج طبيعي للكحة.